فلما رحت له من سنين، شغال معاه من سنين مصنع، قال لي فاكر يا سقه اول يوم المصانع بالذات ما اعرفش اشتغلها غير لازم الف في المصنع عاده. يعني انا في الشركه عندي كده، ولو كنت انا جزء من المصنع، المصانع الكبيره احيانا بتدخل في بدايتها، ما ينفعش اقعد اتبل معاك غير لما الف في المصنع. كونسلتنت كده ما اعرفش كده. هو انا ماشي بقول له هو اللوح ده انت بتقطعه الاجزاء، قلت له انت عندك الاجزاء دي مش بتبقى متساويه. قال لي صح. قلت له بتعمل فيها ايه؟ قال لي بيخليها بناخد منها. قلت له اراهنك انك عارف تاخد منها حاجه، انا متاكد ان الاقي عندك اوضه مليانه ما تعرفش تاخد منها حاجه. ما دي متر و50، دي 75 سم، 93 دي مش عارف ايه، طبعا مش عارف، مش عارف تحصرها اصلا. قلت له متاكد ان هلاقي عندك اوضه. نصيحه مني طبعا، بيزنس بقى مش سيستم خالص، هي فيها حته سيستم ممكن اعملها له بس هي بيزنس خالص. ولما قابلته فعلا الاسبوع اللي فات قال لي تخيل انا عملتها وكسبان منها كتير جدا. قوي بقى. قلت له ايه؟ قلت له يا باشا بص، اخسر 20%، انت دلوقتي هتطلع عامل نفسك تكسب بقالك سنه، انا متاكد من غير حاجه، وفعلا كان عنده. هتلاقي اوضه مليانه عندك من هذه القطع الباقيه. اخسر 20% بس اكسب ال 80 بدل ما انت تضحك على نفسك وعامل نفسك هتكسبها وانت مش كسبان حاجه. قال لي ازاي؟ قلت له وحد مقاسات. يعني ايه؟ لنص متر يا متر، يعني اي حاجه 70 ده اخليها 50، فيبقى انت عارف عندك كم قطعه 50، كم قطعه متر، كم قطعه مترين، متر ونص. اولا ممكن توصل لارقام كبيره، تطلع منتج كده تلاقي نفسك عندك مثلا 100 قطعه 50، انت ممكن تعمل منتج صغير تبيع. قال لي تخيل ان انا دي خلينا كسبان جدا. ومن اللي انت قلتها لي، تقدر تقول لي ارقام قبل ما يعمل امبلمنتيشن للسيستم بعد ما عمله؟ لا اقدر اقول لك ادخل شوف هو قال ايه، هتلاقي فعلا مش كلامي، انا بقول لك الكلام ده مش كلام نظري، يعني اسمع الراجل ده بيقول ايه.